فقد أعد الله سبحانه وتعالى لعباده المؤمنين في الجنة ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر، حتى إن أقل أهل الجنة نعيما ليظن نفسه أنه أكثرهم نعيما. فقد جاء في الحديث عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن أدنى أهل الجنة منزلة رجل صرف الله وجهه عن النار قبل الجنة، ومثل له شجرة ذات ظل، فقال: أي ربي قدمني إلى هذه الشجرة أكون في ظلها. ثم يدخل بيته فتدخل عليه زوجتاه من الحور العين فتقولان: الحمد لله الذي أحياك لنا وأحيانا لك. قال فيقول: ما أعطي أحد مثل ما أعطيت. رواه مسلم. فما هو شكل الحور العين وكيف يتم جماعهن في الجنة؟ هذا ما سوف يتم معرفته في هذا الفيديو القصير، ولكن قبل البدء لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة ليصلك كل جديد. وإن مما أعده الله سبحانه وتعالى لعباده المؤمنين الحور العين. قال تعالى في سورة الطور: متكئين على سرر مصفوفة وزوجناهم بحور عين. والحور العين في غاية الجمال، حتى إن مخ ساقيها ليرى من تحت الثياب. وكل رجل يدخل الجنة له زوجتان من الحور العين. قال تعالى في وصفهن في سورة الرحمن: وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أول زمرة تدخل الجنة على صورة القمر ليلة البدر، والذين على آثارهم كأحسن كوكب دري في السماء، إضاءة قلوبهم على قلب رجل واحد، لا تباغضن بينهم ولا تحاسد، لكل امرئ زوجتان من الحور العين، يرى مخ سوقهن من وراء العظم واللحم. رواه البخاري. ويجامع الرجل في الجنة زوجاته من الحور وزوجاته من أهل الدنيا إذا دخلن معه الجنة، ويعطى الرجل قوة 100 رجل في المطعم والمشرب والشهوة والجماع. عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يعطى المؤمن في الجنة قوة كذا وكذا من الجماع. قيل: يا رسول الله، أو يطيق ذلك؟ قال: يعطى قوة 100. رواه الترمذي وقال: صحيح غريب. وقال صلى الله عليه وسلم: لا تؤذي امرأة زوجها في الدنيا إلا قالت زوجته من الحور العين: لا تؤذيه قاتلك الله، إنما هو دخيلك عندك، يوشك أن يفارقك إلينا. صححه الألباني في صحيح الترمذي. وفي هذا الحديث دلالة على أن الملأ الأعلى يطلعون على أعمال أهل الدنيا. وقال الشيخ الألباني رحمه الله: دخيل عندك أي ضيف ونزيل، يعني هو كالضيف عليك وأنت لست بأهله له حقيقة، وإنما نحن أهله، فيفارقك قريبا ويلحق بنا. وفي هذا الحديث كما يرى إنذار للزوجات المؤذيات. أما الولد فقد اختلف أهل العلم هل يكون ولد من الجماع أم لا، فقال بعضهم إنه يكون الولد إذا اشتهاه الرجل، ويكون الحمل والوضع في ساعة، لما جاء عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن المؤمن إذا اشتهى الولد في الجنة كان حمله ووضعه وسنه في ساعة كما اشتهى. رواه الترمذي وابن ماجه، والله تعالى أعلم. نسأل الله أن يدخلنا الجنة وأن يباعد بيننا وبين النار وأن يرزقنا الفردوس الأعلى، إنه ولي ذلك والقادر عليه، والحمد لله رب العالمين.